يا جيشنا الشرعي يا طب الأجراح، معاك معاك للنصر ولا الشهادة، نكسر قمة جمقاسيه نقبض أرواح، نشرب دم المحتل نشوي فؤادة، نرمي نصف بين النواصي والأرواح، نقطع يد الحوثي ونفلي عتادة، نصبحه بالموت من ضوء الأصباح، وندهم في ليل حالك سوادة، هجوم كاسح من وفاة ساعته طاح، ومن بقي بعده يواصل جهاده، على هدف مرسوم والعمر نجح، نموت ما خلنا الوطن والسيادة، صف القبائل درع والجيش الاجناح، والشعب بين وحده يحقق مراده، نسري على الاشعات كاشف قداح، بعزم فولاذي وقوة ارادة، نهجم ونتصدى ونفزي ونجتاح، وكل فارس فوق صهوة جواده، كمان محنك عبقر قرن للطاح، على الكلاشنكوف قابل زناده، نطوي ظلام الليل والظلم ينزاح، ونلقن الغازي حرب الاباده، يا صقل في جو السما مثل الاجناح، احنا جذور العز واحنا عماده، واحنا على ارض اليمن درع وسلاح، اطرافها المتراميه وانتداده، واحنا لها المصباح والنور والضاح، والهم واحد فردنا والقياده، واحنا لمن خان الوطن سم ذبح، نحط مطبعه ونكسر عناده، وكل ما تعجرف خاين وسفاح، ندعس على وجهه بعطف البياده، الحر لو تطاير اشلاه ما صاح، ولا تنزل عن قضيه بلاده، بما يموت بعز والبرق نجاح، يموت موت الذل فوق الوساده، كلمات العقيد قيس مثنى صبر، مع تحيات التوجيه المعنوي لقيادة العملية.